أولا إني أندد بما حدث يوم 6 أبريل من بلطجة ضد الأحرار الذين يحاربون من أجل تحرير مصر، وأندد بكل ما يحدث من بلطجة وإرهاب ضد أبطال مصر الذين يحاربون من أجل تحريرها. أبطال 6 أبريل هم أبطال مصر الحقيقيون، وهم من سوف يحررونها قريبا. هؤلاء الأبطال الذي سوف يشهد عليهم التاريخ. وبقول للحكومة الشباب دولت مش هتقدروا عليهم، لأنهم ناس محترمين جدا وكتير، ومش هتعرفوا توقفوهم مهما حصل. الأبطال دولت مش هيسكتوا مهما حصل، ومش هتقدروا عليهم لأنهم ماشيين في طريق منهج السلم، وناس محترمين عمر ما العيبة خرجت من بقهم. أيها الحكومة، الشعب خلاص مش هيخاف بعد النهاردة. ما تحاولوش تعملوا كارت إرهاب عشان تخوفوا الناس. لن يخاف أحد حتى لو قتلت الشعب كله. حسني مبارك يسكت يسكت حسني. وإني أحذر كل المصريين وبقول إن الأمريكان والغرب عايزين يوقعوا مصر في فخ عميق. دلوقتي أمريكا بتحاول تظهر بموقف بلد الحريات التي تدافع عن الحرية، وإنهم يدافعون عن المعارضة المصرية ويدافعون عن حرية التعبير. احذروا يا شباب مصر الأحرار، لا تنساقوا وراء الأمريكان. سيحاولون إشعال نار الفتنة داخل مصر. أمريكا دلوقتي هتحاول تظهر بمظهر البطل الذي يدافع عن المعارضة المصرية وحقوق الإنسان والمساجين والسياسيين. أيها الأبطال، احذروا ولا تنساقوا وراء سيناريو الأمريكان الخبيث. أمريكا لا تدافع عن الحرية أو أي شيء، إنهم من الكفار والمجرمين، ويريدون إشعال الفتن وتوليعها بأي طريقة. لقد قرروا نفس السيناريو في إيران ودعموا المعارضة الإيرانية عن طريق الإعلام ونشر فيديوهات مفبركة عبر الإنترنت، ولقد فعلوا نفس السيناريو في العراق وفي السودان وفي كل الدول العربية والإسلامية. احذروا من الانسياق وراء مخطط الأمريكان الخبيث، إنهم يريدون إشعال حروب في البلد، وستحاول أمريكا بالظهور بمظهر البطل التي تدافع عن المعتقلين والأحرار. أنا حبيت أوضح الموضوع دوت لأني شفت أخبار كتير في كل مكان جاية من أمريكا عن الأحداث التي حدثت في 6 أبريل وغيرها. تذكرت فورا نفس السيناريو الذي فعلوها الأمريكان في العراق وإيران والسودان وكل الدول العربية، لما كانوا بيجيبوا فيديوهات مفبركة وأخبار مفبركة ويحطوها على الإنترنت عشان الناس لما كانت بتشوف الحاجات ديت كانوا يعني بيشتعلوا من جواهم والحماس كانت بتطلع، فكانوا بيطلعوا يخربوا ويقتلوا في بعض. أيها الأبطال الأحرار، إذا أردتم أن تدخلوا التاريخ من أوسع أبوابه، استكملوا في نضالكم بدون الانسياق وراء تطفل الأمريكان وتدخلهم. استكملوا مشواركم واعرفوا أن الأمريكان وإسرائيل أعداؤنا. الأمريكان من الكفار لا يتبعهم إلا كافر، يعني حسني مبارك يتبعهم لوحده، لكننا نحن أبطال لا نتبعهم، أو أنتوا أبطال بمعنى أصح. أنا ما وصلتش إن أكون زيكم، ماليش يعني لا تتبعوهم أبدا. لا تنبهروا ولا تنساقوا بما سوف يقولوه في المستقبل. اتركوا الأمريكان يهوهوا لوحدهم. لو جم وقالوا إنهم يدافعون عن حقوق المساجين السياسيين في مصر، ردوا عليهم وقولوا لكم مالكوش دعوة. أنا شفت معظم الجرائد الإلكترونية الأمريكية عمالة تكتب عن اضطهاد السياسيين في مصر، وقنواتهم الإخبارية زي الديلي نيوز عمالين يبصوا أخبار في مصر عن مصر وعن اضطهاد النظام للسياسيين. وطبعا كل الحاجات دي بنشروها على الإنترنت عشان المصريين يشوفوها فيتحمسوا أكتر. عرفت فورا إن وراءهم أشياء خبيثة ويريدون إشعال نار الحرب في مصر كما فعلوا في إيران وغيرها. ولكني أحب أن أقول للأمريكان: تسقط أمريكا. أنتم من الكفار، لا تتدخلوا في أمورنا الداخلية، اتركوننا وحالنا. أنتم قوم لا تعقلون.
يا أمريكا أنت سوف هتسقطوا قريبا. تسقط أمريكا، وبن لادن سوف يسقطكم قريبا، وأنا ضامن الحتة ديت. وبدعو روسيا والصين والعرب والإسلاميين وكل العالم لحشد الحشود لمهاجمة أمريكا التي تحتل أراضينا من العراق وأفغانستان وفلسطين وباقي الدول الثانية الإسلامية. وهنا مقطع مما تنشره أمريكا وتحاول نشره على الإنترنت لإشعال نار الحرب في مصر كما فعلوا في إيران. أيها الأبطال، ردوا على الأمريكان وقولوا إحنا أشرف من حسني مبارك ومش هنوافق إنكم تتدخلوا في أمور بلادنا الداخلية. وهنا مقطع قصير. خلي بالكم الفترة القادمة أمريكا هتبتدي نشر فيديوهات في كل مكان على الإنترنت عن اضطهاد النظام للسياسيين، وسوف ينشرون فيديوهات وأخبار في كل مكان على الإنترنت عن مصر. وطبعا معظم الحاجات دي هتكون مفبركة. أقول لكم سيبوهم يهوهوا وقولوا لهم مالكوش دعوة، ما تتدخلوش في شؤوننا الداخلية. Police clash with protesters outside Egypt's parliament building in downtown Cairo. Several small outbreaks of violence occurred between security forces and members of Egypt. وانا احب اقول للامريكان اتفوه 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 ما تدخلوش في امورنا الداخليه. اتفوه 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 امريكا اتفوه. ولعوها ولعوها. الله اكبر الله اكبر. الموت للامريكان الموت للامريكان الموت للامريكان. اتفوه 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 اتفوه. الله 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 الله. اتفوه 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 اتفوه. امريكا ولعناها وهتسقط قريب. ما تدخلوش تاني في امورنا الداخليه ومالكوش دعوه. السيناريو عندنا مش هتعرفوا تكرروه زي البلاد الثانيه. فو عليك امريكا. فو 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 امريكا امريكا امريكا. اتفوه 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 امريكا. فو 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 افترض. فو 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 امريكا. او فو فو امريكا. فو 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 امريكا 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 امريكا. وحرقنا امريكا. اضرب. وبقول لجمال قول لابوك انك مش هتعرف تترشح لرئاسة الجمهورية طبعا في مصر، لان على حسب معلوماتي معاك جنسيتين، يعني انت مزدوج الجنسية وكمان ما دخلتش الجيش. يا جمال اعقل وبلاش تضيع نفسك. ما تحلمش انك تترشح لرئاسة الجمهورية لانك مش هتعرف. ما تخافش يا جمال، انت لو سبت السياسة بمزاجك بدون مشاكل انا اوعدك اني هدافع عنك ومش هخلي الحكومة الجديدة يسجنوك او حتى يصادروا اموالك وشركاتك. او انا بنصحك انك تسيب السياسة وتخرج بره مصر خالص وتاخد فلوسك وتخرج. ما تخافش يا جمال، انت بس ما تحلمش ترشح نفسك. والناس اللي في الساحة دلوقتي ناس محترمين وطيبين اللي هم المعارضة، وعمرهم ما هيضروك يعني لو سبتها بمزاجك، لو سبت السياسة بمزاجك. يا جمال انت مش هتعرف تنجح في انتخابات رئاسة الجمهورية. حتى لو عرفت الشعب هيهاجم عصرك قصرك. يا جمال قول لابوك انك مزدوج الجنسية وما دخلتش جيش، فما ينفعش اساسا ترشح نفسك لرئاسة الجمهورية وان دوت يخالف الدستور. بص يا جمال انا عارف انكم مش هتسيبوا مهما حصل يعني الرئاسة او الحكم، وذلك ودوت بسبب خوفك من ان حكومة جديدة تيجي تسجنكم ويصادروا اموالكم. بس انا بقولك اتلهي في اي حاجة تاني غير السياسة علشان المرة دي ما فيهش هزار. الشعب كله ابتدى يصحى. وبقول لكل المعتقلين واللي تعذبوا احب اقول لكم انتم السابقون ونحن اللاحقون. وبقول لشباب مصر الأحرار إن كل واحد منكم يعتقلوه ظلما أو يعذبوه يروح يرفع قضية على أمن الدولة ووزارة الداخلية ويطالبهم ب10 مليون جنيه تعويض. كل واحد
يعتقلوه أو يعذبوه يروح يرفع عليهم قضية. هما لما يلاقوا قضايا كتير بتتكسب تكسب تعويضات وأحكام شديدة هيخافوا يعتقلوا حد تاني بدون سبب، ويبقى خلي قانون طارئ ينفعهم بقى. يقول لك قانون طارئ وبتاع، روح ارفع عليهم قضيه وهتكسبوها وهتشوفوا، بس انت حاول تثبته. بس خلي بالك، حاول تثبت انهم كانوا خاطفينك او عذبوك علشان هم ممكن ينكروا، ولذلك عليك ان تثبت اي حاجه امام القاضي وتثبت انهم كانوا معتقلينك. وبدأوا المجتمع لدعم وتكريم هؤلاء الشباب الاحرار الذين يدافعون عن مصر ويعذبون ويعتقلون. هؤلاء الشباب الذين يدافعون ويطالبون بحقوق الشهداء الذين قتلتهم إسرائيل في الماضي، وهم الذين يدافعون عن كل المعتقلين ظلما. والله الناس ايه أبطال يعني.